السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى تكونوا كامل بخير وعلى خير. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربي يرحم يما ويجعل قبرها روضة من رياض الجنة عليها وعلى جميع المؤمنين والمؤمنات. المشكل هذا اللي وقع فيه الشيخ عمر بن زاوي، يعني الجميع سمع به، ما كانش اللي ما سمعش به وما كانش اللي ما يعرفش الشيخ هذا. الشيخ عمر هذا شيخ معروف بصرامته ووضوحه في رأيه، معروف بلسانه الصريح الواضح، معروف بدفاعه عن القضية الفلسطينية، يعني يدافع عن القضية الفلسطينية بكل ما أوتي من قوة. يعني إنسان ما شاء الله ما يحتاجش أنه احنا نشكروه، إنسان يعني غني عن التعريف. كاين ناس حاولوا يشوهوا له صورته، وصلوها حتى لمواقع التواصل، وصلوها لقناة تلفزيونية، قناة يعني بين قوسين نعرفوها القناة هذه كيفاش دايرة، يعني توصلوا تشوهوا صورة الإمام بهذه الطريقة، هذه الطريقة الحقيرة. يعني من الأستاذ ولينا في الإمام، كنتوا تشوهوا في صورة الأستاذ ودركا راكم طلعتوا درجة الفوق، راكم رحتوا للإمام. عيب الشيء هذا اللي راكم ديروا فيه، راهو عيب، عيب كبير بالسيد هذاك اللي جاي يتهم فيه، بالصحفية اللي جاية تنشر في القضية هذه وتروج لها وتطعن في هذا الإمام. عيب عيب عيب، ونزيدوها حرام وحرام وحرام. اللي راكم الإنسان هذا يعني كي يهدر نحس به، حسيت به باللي إنسان يعني مجروح، جرحتوه في العمق. وانا واش نقول لك يا شيخ، والله ما انقص منك شيئا بل زادوك علوا ورفعة. انت انسان معروف وحنا نعرفوك، وانا وحده من المتتبعات تاعك، انسان ما شاء الله ما شاء الله، عطاه ربي لسان يبرد القلب، عطاه ربي قوة إقناع ما شاء الله، يعني موهوب، إنسان موهوب ما شاء الله. ربي إن شاء الله ينصرك، ونتمنى ما تسكتش على حقك، لأنك ماكش تدافع على نفسك، راك تدافع على اسم إمام. حبوا يشوهوا الإمام، عيب. حبوا يقطعوا الخير. دوكا كي إنسان ينوض يدير الخير ومن بعد يدخل يلقى روحه دخل في متاهة. المثل اللي نقولوه، جاي يدير ربي تحرق له القربي، سما جاي يدير حاجة لوجه الله لقى روحه في شي خلاف. هكا الناس يقعدوا يتهربوا، يقول لك ربي سهل ما عنده ما داني، نجي ندير الخير نلقى روحي في يشارعوا فيا في جهة خلاف ويشوهوا لي في صورتي ويشوهوا لي في سمعتي. حرام. هذا راهو امام بقدر وشانو، راكو قستوه هو وقستو الائمة كامل اللي في الجزائر. علاه حابين تشوهوا صوره الامام؟ في وقت مضى حبيتوا تشوهوها، كل مرة يجيب لك قصة من نسج الخيال، إمام اغتصب طفل، إمام اغتصب طفلة، وهي ما كانش منها، حكايات منسوجة، كل حاجة مدايرينها راسمينها ومخططينها، ودركا وليتو في تسرقوا فيهم. وإمام يعني هكا بقدرو بشانو يطلعوا يحلف ويقسم باللي ما سرقش. عيب، احشموا احشموا على الشيء اللي راكم ديروا فيه. كنتوا في الأستاذ ما خليتو ما تهضروا، كل مرة تجيبوا أستاذ تحكموه مسكين تبهدلوه، اتهامات، طرد، فصل، تبهديل، فضايح، ودركا طلعتوا للإمامة. خافوا الله، خافوا الله وحشموا. وانت يا ذيك الصحفية ما عندي ما نقول لك، اللي نقوله لك راهو باين في قورتك، ما عندي ما نزيدك، اللي فيك يكفيك، نقطة انتهى. أنا الحاجة اللي مخي يحبس فيها راهو إمام، ما تخافوش هكا يحط فيك بدعوة، يحط فيك بدعوة يجيبكم تفتفوا، يعني سبحان الله. والحق راهو يبان يبان، والظالم والمظلوم باينين وواضحين، والشيخ هذا لا غبار عليه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.